هذا مالو هاد خينا؟ هذا عداء سويسري، كانت نايكي دايرة ليه sponsoring. ايوا هو عنده واحد التكنولوجي، قال لك بغا يوظفها في السبرجيلات، وهضر مع نايكي نيت، قال لهم اودي عندها راه عندي واحد التكنولوجي بغيت نوظفها مزيانه les athlètes. ايوا شنو دارت ليه نايكي؟ عطاتو مشي النخال عين ميكا، ما شافت فيه كاع، كيما مالفا هي تدير. بحال دارتها مع فيرجل، فيرجل صيفط لها 10 ديال les designs قبل ما يتعرف. لقيتها فاش تعرف، فيرجل هو مول اوف وايت، غير فاش تعرف وداك الشيء تقول لي اجي دابا صوب دوك 10 ديال les designs. كاينين 10 ديال les designs ديالو مع النايك اللي كاينين. المهم خونا رمان ما استسلم، قال لك والو، غادي نخدم على هاد السبرديله. خدات ليه 11 عام باش تنتشر في العالم. هي الوقيته فاش بدات تنتشر، هي الوقيته فاش تدخل فيديرير لعاب ديال التنس، تدخل في الشركة وبدا تيشهر. راه déjà هضرت على هاد خينا، حيت السبرديله ديالو هي اللي كانت لابسه مرت جو بايدن فاش كانت مع الدكتورة غيتا مستيد. دابا داروا l'annonce ان الشركة ديالهم تتسوى 9 بليون دولار، ودخلوا للسوق ديال stock market الا بغيتي تشري stock ديالهم. ولا دابا منافس النايك. جات اللعيبة سميتها design trust and hope، كديزايني الثقة والامان. دابا في هذا العالم هذا ديالنا حنايا، باش ديزايني ديك الثقة خصك تعرف، باش تجيب ديك الثقة من شي شركة كبيرة خصك تعرف هو الاول، خص الاعمال ديالك يكونوا منتشرين، خص شي شركة اخرى تدفع بك باش شي شركة اخرى كبيرة تقول لك اجي ها نايك. فهمتي اللعبة؟ اذا شنو خصك دير نتايا كشخص؟ خصك ديزايني trust وال hope، قلب على الطريقة باش دير هادشي، باش دير هاد اللعبة الطريقة ديالك. مثلا انا الطريقة ديالي.